السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم البنات وجدت واحد الغريبة البهله بواحد الطريقة سهلة سهلة البنات، كتجي لذيذة اقتصادية. وجدت واحد الكمية انا كبيرة، ماشي كبيرة ولكن وجدت تقريبا كيلو وشي حاجة ديال هاد الغريبة البهله. خديت هنا 250 غرام ديال الزبدة، انا درت هذه La Prairie، تقدروا ديروا حتى مارغرين اللي كانت عندكم، ولكن La Prairie كتجي احسن وسهلة في الخدمة. خديت كاس ديال العنبه ديال الزيت، وغادي نزيد جوج كيسان، يعني جوج كيسان ديال العنبه ديال الزيت، جوج كيسان ديال العنبه ديال السكر، نعبر بنفس القياس. بسم الله. الكيسان كما شفتوا راني ما كنعمرهمش بزاف، انا كما شفتوا درت كاس العنبه ديال السكر سنيده، غادي نزيد كاس واحد اخر. كما شفتوا البنات قلت لكم كاين جوج كيسان الزيت، جوج كيسان السنيده، 250 غرام ديال الزبدة وقبيصه ديال الملحة. هنا غادي نخلط مزيان هاد الزبدة حتى تخلط مزيان مع السكر والزيت، عاد غادي نزيد الزرارع. بالنسبة للبنات الزرارع انا درت هنا جنجلان، حمرت واحد شوية غير سخن هكا شوية، تقريبا درت كاس صغير ديال الجنجلان. بالنسبة للجنجلان كيبقى كامل كما شفتوا، ما كنطحنوه ما والو، كيبقى كامل. من بعد ما سخنته كما قلت لكم شوية حتى ولا مقرمش، عاد زدته باش كي يعطينا ديك التقرميشه ملي كنبغيو ناكل كيكون مقرمل. كما شفتوا كنخلط مزيان. هنا غادي نزيد، انا درت هنا تقريبا شي 4 المعالق ديال اللوز، انا درت اللوز تقدروا ديروا كاوكاو. هرمشتو انا، شديتو طحنتو بالقشره ديالو، ماشي مطحون بودر ولكن مهرمش. كما شفتوا كنخلط مزيان. ساهله بنات هاد الغريبة وكتوجد بالزربه، ما كتاخذش الوقت. كما قلت لكم فيها جوج كيسان ديال العنبه ديال الزيت، تقريبا نص لتر ديال الزيت، 250 غرام ديال الزبدة، جوج كيسان ديال السنيده ما يعادل 250 غرام، وقبصه الملحة. هنا البنات كما شفتوا خديت واحد الكاس ديال العنبه ديال الدقيق force، مع حمرته مزيان بحال غادي نديرو سلو، وزدت عليه معلقه صغيرة ديال القرفه، وغادي نزيدهم هما الاولين على هذا الخليط، كيعطيونا واحد النكهة رائعة. جربوها البنات الصراحة كتجي فنه، واحد غريبة ما تصوروهاش كي دايرة، كتجي مختلفة، واحد البنه غزاله غزاله غزاله، ما تتمنى تجربوها. كيعطينا واحد اللون يعني موحد للغريبه، كتجي زوينة بحال ديال المخبزات. هنا كما شفتوا غادي نخلط مزيان وغنبقى نزيد الدقيق تدريجيا. بالنسبة لخميره الحلويات انا درت جوج خميرات كما شفتوا، هما جوج خمارات ديال الحلوة، ضروري ديروا جوج، 8 غرام 8 غرام. هنا كما شفتوا البنات بعد ما جمعت العجينة باش ما يجيش فيديو طويل، المهم بقيت كنضيف الدقيق تقريبا. المهم كتبقاو تزيدوا بشوية بشوية حتى كيولي العجين يعني قاصح، ماشي قاصح، المهم ماشي بحال الحلوة اللي كنديرو دوازاتاي ولا الغريبة العادية، المهم كيكون قاصح عليه شوية. المهم كنبقاو نجمعوه، ما كيتفرتتش وفي نفس الوقت ما كيكونش كيتجمع بسهولة. هنا كما شفتوا كنبعدهم شوية حيت مازال غادي يتجمعوا، مازال غادي يطلقوا، عفوا مازال غادي يكبروا، من الاحسن نخليهم شوية اتساع بعضياتهم. شفتوا البنات كما شفتوا راه واخا نجمعهم ما كيتشقوش، كيوليو عاديين، واخا كتبان لكم العجينة راها مفرته، ولكن راها قاصه، راها رطبه، راها مع الزبدة، راه ملي كنجمعها كتجمع كما شفتوا غريبة كلها. ما فيهاش حتى شي شقه، حتى كندخلوها للفران عاد كتشق. هنا كما شفتوا البنات دخلت انا اللاطه الاولى للفران. هنا كنشكلهم كاملين، كنحاول نديرهم نفس القياس. من الاحسن نديروهم نفس القياس، واللي ما عندوش القياس في يدو كيدير الميزان باش كيعطيونا نفس الشكل. كما شفتوا كي كتجمع بسهولة، واخا كتبان لكم العجينة راها قاصحة ولكن في نفس الوقت راها رطبه. صراحة كتجي واحد اللذة فيها غزاله. كنتمنى ان تجربوها بهذه الطريقة، ما كديروا لا flan لا والو، في بلاصة ال flan كتحمروا شوية دقيق كيعطيكم le goût زوين. هنا كما شفتوا كتقاد بسهولة. بالنسبة للاطه الاولى راني دخلتها للفران. بالنسبة للفران البنات كنشعلو الفوق والتحت حتى انا بالنسبة لي طيبت الفران ديال الضو، كنخدم الفرفاره باش ما تحمرش ليا وفي نفس الوقت كتشقق. بالنسبة اللي درتوها في الفران ديال الغاز بحال كتكون نفس النتيجة. كنبقاو نشعلو، كنهبطوا لاطه لتحت، كنقابلوها مع العافية حتى كيبان لينا تشقات، وفي نفس الوقت كنقصوا العافية باش ما تحمرش قبل الوقت. صافي كتشقق عاد كنطلعوها الفوق كطيب، يعني حتى كتجي نفس النتيجة. صراحة كتجي زوينة. انا غادي ندير لاطه الثانية كما قلت لكم، تيسعوهم شوية على بعضياتهم. هنا كما شفتوا انا دخلتها للفران كما قلت لكم، شعلت الفوق والتحت. كما شفتوا راه كلها تشقات، غير ما بيناش مزيان في الكاميرا، كلها مشقة. ملي كتشقق على الفرفاره صافي باش كتحمر لينا بدون واحد. صراحة هي كتجي صراحة زوينة زوينة، وهذا كتحمر في باش كتجي بلون واحد، كتجي بنينه. شكرا لكم بزاف.